Tuyau ديال الضو باش ديك البنت كتاكل العصا. شحال في عمرها هاد البنت اللي كتاكل هاد العصا كامله؟ كنت ديك الساعة كانت عندها 8 سنين، دابا تبارك الله راه كبرت عندها 18 عام. بنت 8 سنين. وعلاش؟ ايوا كدير علاش؟ بحالاش كدير؟ كنمشي نخدم كنجي كنلقى هزت ليا الفلوس، كندير شي حوايج اللي ماشي هما هادو، كنصيفط تقرا. شنو هما هادشي اللي ماشي هو هذاك حسنيه؟ باش نعرفوا شنو تيديروا هاد الاولاد باش كياكلوا هاد العصا. انا كنخلي لها فلوس مصروفه هنا، وكنخلي الفلوس الاخرى مخبيهم في المخده، كتمشي للمخده وتهز ليا الفلوس نهار على خاه. كل نهار كنقول لها فين درتي الفلوس، كتقول لك ماما انا خديتهم دانون وخديتهم سميتو فروماج. لا كل نهار انا تهز ليا الفلوس وتاكل ليا الفروماج وتاكل دانون، والناس بالقاعدة ماشي كل نهار انا نمشي نقلب فلوسي. كتقول يا ماما انا نقول لك واحد الحاجة، شنو هي هاد الحاجة؟ راني هزيت لك فلوسي، خليت لك هذه ديالك هنا، علاش مشيتي لهادي؟ كتقول لك ماما صافي هذيك الفلوس كاع ما قدتني انا نهز. ايوا كنوض كنقتلها. ما ولكن واش بنيه صغيرة زعما كتعرف هي هذه شفرة، هذه خصها دير، هذه ما ديرهاش؟ هي راه كبرت، راه كتعرف هذه ديرها، كتعرف. كتعرف علاش حنا ما هزيناش الوالدين، حنا كبرنا في الفقر، حنا الفقر قتلنا. نكذب عليك؟ وما كناش كنسرق. ما كنتش كنسرق، راه عمرني ما حطيت الحاجة، ما عمرني ما هزيت لامي الفلوس، واخا الفقر كان قاتلني. وتجي وحده انت كتمشي تضربي كف، وتجي وحده انت تضربي تماره والبنت تهز لك الحوايج وكتهز لي حاجتي. كترزيك في الفلوس. Bien sûr كترزيني، ما عنديش شي، انا عندي جناح واحد، جناح الاخر مهرس. وعلاش الجناح الاخر فين مشى؟ ايوا با فين هو؟ ما كانش، تفارقت انا وياه. تفارقتي انت وياه، ولكن البنت علاش مالها؟ حتى هي تفارقت معاه. البنت راه معايا، مالها معاه؟ ما تيحنش فيها، ما كيصرف عليها، ما تيعرفها. ما كيعطاش. انا اللي كنتحمل بالمسؤولية ديال اي حاجة. ديال السبيطار، ديال المدرسة، ديال اي حاجة كنتحملها انا المسؤولية ديالها، هو كاع ما مسوقش. ايوا تتشديها تضربيها؟ كنضربها. دابا كنطلب الله. واخا ضربتيها نهار الاول، نهار الثاني هزات عاوتاني. Bien sûr ضربتيها نهار الثاني ونهار الثالث هزات. هزات دائما. وبقات كتهز وكتهز ديك البنت وتتهز. مرة كندير نضاضر كنقول ماشي مشكل خليها تهز. كتميكي. كنميك عاوتاني الغدا، عاوتاني كتشوفي انت دوزتي راسك في القهره ديال داك الفلوس، راك دوزتي فيها القهره، حتى انا مدوزه فيها القهره. كنجي عاوتاني ما كنلقاش. ايوا داك ال tuyau ديال الضو باش كتضربيها؟ كنضربها بال tuyau ديال الضو، كنقتلها ماشي كنضربها. كتزرقيها؟ كنسد عليها كاع، وكنمشي بالسوايع بالثلاثة، وكان كنجي نحل عليها. ايوا اش نقول؟ وكيدير هذاك القلب اللي خرج وخلى ديك البنية اللي تتكسبي في راس مالك هي اللي عندك، ما عندكش 20 ولا 30؟ ما عنديش لا 20 لا 30، عندك وحيده. ولكن كنتعصب الساعة. كتعصبي؟ كنتعصب. كتعصبي. كتشربي شي دواء على هاد العصب ديالك؟ لا ما كنشرب لا دواء لا والو. كتحسي براسك انت مقهوره وانت محقوره وانت مريضه؟ مقهوره، وكنحس براسي ماشي مقهوره، فوق مقهوره. تضربي تماره في الزنقة وكتبردي الجنون في البنت. كنضرب الكرفة في الزنقة، ماشي question نضرب البنت، لا حيت انا ما البنت كون ما كانتش كدير لي شي حاجة ما يمكنش ليا نضربها، انا ما يمكنش. علاش غنضرب بنتي؟ ما نضربهاش. ولكن كنجي كنلقى زيت ليا. قولي لي هذا ال tuyau ديال الضو فين وصلك انت وبنتك؟ خرج شنو ما وصلني حتى شي نتيجة، خرج فلسها ليا، ما عندي حتى نتيجة في هاد ال tuyau. ولات عندك شفاره في الدار؟ ولات عندي شفاره كتسرق لك؟ كتسرق ليا، واخا نضربها ماشي واخا نضربها بالضو ولات شفاره. مات الجلد، ماتت على العصا. ماتت على العصا. النهار اليوم غدا بعدو ديالي صافي، راه ما عندي ما ندير. ولكن بمعنى دابا انا هي غتهز وهي عارفه غادي تجي tuyau ديال الضو، راه عارفه راسها راه غتجي ماما وغدير لينا نهار ديال العصا. وهذا كندخل كتقول لي ماما راني درت واحد الحاجة، شنو هي هاد الحاجة؟ باقا حتى ما جلست. شنو هي هاد الحاجة؟ وانت جاية مهلوكه ومحقوره ومقهوره. انا اصلا مقهوره في الزنقة، انا اصلا مقهوره في الزنقة، ونجي نلقى القهره في الدار ما كنتحملش انا داكشي. والقهره منين؟ من بنتك؟ من البنت، هي اللي خارجه عليا. واش انا خرجت على والديا؟ واش انا سرقت الوالدية؟ واخا حنا كاع مقهورين ما عندنا حتى ما ناكلوا ونتفخموا على الله، ولكن انا انت موفره لك اي حاجة. انا داكشي اللي موفره لك انا ما وفروليش با، ما وفراتوليش امي. الحاجة اللي كانت عندي ما كنلقاش الاخرى عندي في محلي. ويجي واحد اخر يحقرني، لا. وشكون هو هذا واحد اخر؟ هي النيت. هي؟ هي بنتك؟ هي والوقت وكل شيء. تحماو عليك؟ Bien sûr تحماو عليا. واخا ندوزو عند الدكتور الحمداوي. انا في الحقيقة نسيت السؤال ديالي من